السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة إن شاء الله هنتكلم معاكم عن تفسير حلم التراب في المنام ودلالات رؤية الغبار في المنام. التراب في المنام دليل على الناس، ولأن الناس خلقوا من التراب. وقيل أن رؤية التراب في المنام قد تدل على أحوال الدنيا، وقد يشير التراب إلى الدواب والأنعام. تفسير حلم التراب في المنام قد يكون إشارة إلى الفقر والغنى، وقد يدل على سعة في الرزق أو ضيق بالرزق. وقيل أن تفسير حلم التراب قد يدل على الشبع والجوع، وقد يدل على الهم أو الفرح، وهذا حسب سياق الرؤية. رؤية التراب في المنام قد تكون دليل على السفر الذي يكون فيه تعب، وقد يدل التراب في الحلم على العمل. وتفسير حلم التراب الناعم دلالة على المرأة، وتفسير حلم التراب الخشن دلالة على الرجل. تفسير حلم التراب المبلل في المنام قد يكون دلالة على الرزق المبارك فيه. ما تفسير حلم رمي التراب على الوجه في المنام؟ تفسير حلم رمي التراب على الوجه في المنام أو التراب على الرأس في المنام قد يشير إلى حدوث مصيبة، والله أعلى وأعلم. وتفسير رمي التراب على الوجه قد يدل على الهموم والأحزان، وقيل أنه دلالة على نفاق الرائي وامتداحه للناس. رمي التراب على الرأس في المنام قد يدل على قدوم مال، ولكن بعد أن يبذل الرائي مجهود. تفسير حلم التراب على الملابس في المنام للمريض دلالة على شدة المرض. حفر التراب في المنام قد يشير إلى السعي خلف الرزق، وقد يشير إلى انتهاء الأجل، والتفسير حسب سياق الرؤية. حفر التراب في المنام للشخص المسافر يشير إلى الرجوع من السفر، ويرزقه الله من سفره بقدر ما يخرج من التراب في الحفر. حلم حفر التراب في المنام للشخص المقبل على الزواج دليل على الزواج، وقيل أن التراب دليل على دم العذراء. الغبار في المنام. رؤية الغبار في المنام قد تكون دليل على الفتنة، وقيل أن الغبار للتاجر إن كان على تجارته فهو خسارة. تفسير الغبار في المنام: وكان الرائي يقوم بتنفيض ملابسه، فهو يدل على انتهاء مشاكله وهمومه. رؤية السماء تمطر تراب كثير أو غبار كثير، فربما دل على العذاب، والله أعلى وأعلم. تنظيف الغبار في المنام دلالة على انتهاء الرائي من عمله الذي وكل به أو انتهاء مهامه. تفسير حلم التراب للعزباء. التراب في المنام للعزباء قد يشير إلى الرزق لها، ويكون التفسير حسب سياق الرؤية. وكنس التراب في الحلم للعزباء دلالة على التخلص من الهموم والأحزان. ما تفسير حلم التراب في المنام للمتزوجة؟ التراب في المنام للمتزوجة قد يكون دلالة على الحمل، ولكن فيه شك، والله أعلى وأعلم. أما رؤية العاصفة في المنام محملة بالتراب فهي إشارة إلى تعرض الرائية للتهم. ما تفسير حلم بيع التراب؟
قد يشير إلى أن الرائية ستبيع الذهب الذي تمتلكه. ما تفسير حلم كنس التراب في المنام؟ قد يشير إلى انتهاء الهموم، وقد يدل على الرزق أو المعيشة للرائي. ما تفسير حلم أكل التراب في المنام؟ أكل التراب في المنام ربما يكون دلالة على الأموال أو الرزق. أكل التراب في المنام يشير إلى جمع الأموال وتحصيلها. تفسير حلم التراب الأحمر: قيل أنه يدل على السعادة والفرح، وربما يشير إلى سعة في الرزق وسماع الرائي للأخبار الجميلة. شكرا لمشاهدة الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.